بدون زيت، بدون دخان، بدون شوي. مش هنشوي ومش هنقلي كمان في الزيت، وكمان مش هنعمل دخانة، وهنعمل صينية سمك عظمة يا جماعة. عارفين يعني ايه عظمة؟ بجد فظيعة، وريحتها كانت قلب الدنيا. تعالوا شوف عملناها ازاي. بس قال اول مره يشوف القناه بتاعتي يا ريت يشترك فيها ويفعل الجرس. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لايك كتير كتير يا بنات. وما تنسوش تكتبوا لي في التعليقات. ويلا نسمي الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. اول حاجه معايا سمك بلطي مغسول كويس جدا، وفتحاه كمان كده من الظهر عشان لو كبير طبعا يستوي معانا بسرعه وما ياخدش وقت. تمام. جبت بقى هنا طبق حاطه فيه بقى، ده كان عندي يا جماعه متفرز في الفريزر. تمام. كنت مفرزاه معاكم في الوصفه او في الفيديو بتاع تفريز التوم. الخلطه دي يا جماعه بجد جباره جدا جدا. اللي ما شافوش يا ريت يخش يدور على الفيديو ويتفرج عليه، يعجبكم جدا. تمام. طب لو مش موجود عندكم هجيب طبعا فلفل وتوم، وكمان هحط بقى كزبره ناشفه، وهحط كمان كمون وملح. تمام. على الخلطة بتاعتنا دي. وكمان لو عندك هريسة شطة خدت منها كده حوالي معلقة كبيرة. تمام. لو مش متوفرة عندك ممكن تستغني عنها. حطي كمان معلقة كبيرة من الخل، وحطي كمان عصرة ليمونة كبيرة يا جماعة. تمام. يبقى حطينا توم، حطينا فلفل احمر بقى على رومي زي ما انت عاوزة. اضربوهم بقى في الكبة، دقهم بالهون المتوفر معاك. تمام. وحطيت عليهم معلقه هريسه شطه، بجد بتفرق معاكم جدا جدا يا جماعه، وبتخلي لي لون السمك كده احمر جميل جدا. هريسه الشطه دي اللي هي عباره عن فلفل اصلا رومي، احنا عاملينه ان شاء الله اعمله معاكم في فيديو باذن الله. تمام. هبدأ بقى اقلب بقى كل الخليط بتاعنا كده، وهجيب بقى السمك بتاعي ده وابدأ احشيه كده كده من بطن السمك. تمام. بعد ما حشيت بقى السمك بتاعي كده كله، هجيب بقى كده، هسيب بس كده حوالي معلقتين من الخلطة زي ما انتوا شايفين اللي اتبقت معايا، مش هنرميها. واقول لكم هنعمل بيها ايه دلوقتي. جبت هنا كده بقى ايه الصاج او الصينية اللي انت هتسوي فيها. قطعت فيها كده بصل وكمان طماطم وفلفل رومي على حامي، يعني المتوفر عندك. تمام. حطيت بقى معلقتين اللي هما اللي فاضوا من السمك يا جماعة، وقلبي بقى القمر ده كله كده مع بعض. الريحة بجد وهي لسه ما دخلتش الفرن كانت فظيعة. بعد ما بتقلبي بقى كده طبعا المكونات دي كلها، هرش برضو رشة ملح خفيفة لان التتبيلة بتاعت السمك طبعا كان فيها ملح. هرش بس عشان الخضار بتاعي، رشة ملح كده خفيفة ورشة فلفل اسمر. تمام. هفرش بقى كده في الصينية بتاعتي، بس اخدت حبة علشان هضيفهم على السمك بتاعي من على الوش. وتجيبي بقى السمك تفرشيه بقى كده على الفرشة اللي انت حطيتيها بتاعت الخضار دي زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. تمام. وبعد كده هجيب بقى ايه، كنت ناسيه حبه كزبره او بقدونس اخضر، ومفروض تحطيهم يعني على الخلطه وتقلبيهم كلهم مع بعض، بس عادي مش هيجرى حاجه. لما افتكرتهم طبعا جبتهم وحطيتهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، قلبتهم برضو على الخليط اللي هو البصل والفلفل والطماطم. لو عندك جزر ممكن تحطي جزرايه كمان مبشوره، تبقى جميله جدا. تمام. عيالي واقفين فوق دماغي. بعد كده حطيت طبعا بقية الخليط بالشكل اللي انتوا شايفينه، حطيته كده على وش السمك. تمام. طبعا اهم حاجة تكوني مسخنة بقى الفرن بتاعك كويس جدا قبل ما تحطي صينية السمك دي. تمام. وهبدأ بس اجيب كده شوية زيت حوالي كده معلقتين، وهرشهم على على السمك بتاعي من فوق. هنا كنت مقطعة كده واحدتين من الليمون شرايح، وهبدأ ان انا هحطهم كده على وش السمك بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهنا طبعا كنت بحط شوية الزيت. تمام. اهم حاجة شوية الزيت دول يا جماعة بالشكل ده. مش هنغطيها طبعا يا جماعه بورق فويل ولا اي حاجه، زي ما هي كده واخديها على طول. السمك ما بياخدش وقت خالص. بس اهم حاجه شايفين شكلها يا جماعه بصراحه تتاكل نيه، شكلها جميل جدا. اهم حاجه يكون الفرن بتاعك سخن جدا علشان خاطر تستوي معاكي بسرعه.
وهنعمل بقى شوية رز صيادية جنبيها يا جماعة يعجبكم جدا جدا. وكمان كان عندي طبق فيليه كده، كان قطعة فيليه معايا، سمك فيليه، وكمان كان معايا سمك مكرونة، هنعمله ان شاء الله مع بعض. تمام. هيعمل بقى دلوقتي الرز بتاعي. جبت حلة على النار، حطيت فيها شوية زيت، حطيت فيها بصلاية كبيرة كده وقطعتها، وبعدين نزلت هتسيبها طبعا لحد ما تتحمر معاكي كويس جدا. يا جماعة بصلة الرز بتاع الصيادية لازم سيبها تتحمر جدا، ما تقلقوش تقولي ده احمرت دي كده اتحرقت، هي لونها بيبقى كده، ما تقلقوش ولا بتمرر ولا اي حاجة. تمام. افضل بقى اقلب فيها كده لحد ما تحمر معايا بالشكل اللي هتشوفوه دلوقتي. هنا كده ضفت عليها معلقه كركم، هتديني برضو اللون حلو جدا. تمام. وهنزل بقى بالميه بتاعتي، ميه عادي خالص من الحنفيه. تمام. انا عملته معاكم كذا مره. هبدأ بقى ان انا اضيف هظبطها بقى بالملح، واحط كده فلفل اسمر، واحط كزبره، كمون، احط معلقه صغيره كده من السبع بهارات. وهبدا طبعا اسيبه لحد ما الميه دي تغلي معايا. وبعد ما تغلي معايا يا جماعه هبدا انزل بالرز بتاعي، رز مصري عادي خالص اللي احنا بنستخدمه. كده الميه كانت خلاص غلت معايا بالشكل ده، وهبدا انزل بقى بالرز بتاعي بالشكل ده كده، وهسيبه بقى اول ما يغلي كده معايا. ههدي بقى النار خالص لحد ما يستوي معايا، وهنقدمه مع بعض. وكان عندي بقى زي ما قلت لكم بقى شويه سمك مكرونه، وكمان معايا شويه سمك كان فيليه زي ما قلت لكم. تمام. هنا بقى كان الرز بتاعي استوى، عملت كمان طبق سلطه بلدي جنب السمك. وشايفين ما شاء الله السمك خلاص استوى، شايفين لونه بقى. عايزه اقول لكم بقى بعد ما تلاقيه خلاص استوى، شغلي الشوايه بتاعتك من فوق بتاعه الفرن علشان ياخد لون. واقلبي السمكيه لو لقيتي لونها مش محمر، اقلبي السمكيه على الوش التاني واديها برضو لون تحت الشوايه، يطلع معاكي لون احمر فظيع جدا. بجد والله يا جماعه الكاميرا ظلمه فعلا جدا جدا. مش عارفه التليفون تقريبا بتاعي مش مظبوط خالص في الكاميرا، الاضاءه بتاعته مش مظبوطه خالص. تمام. انا بحاول اظبطه بس كان مش عارفه في ايه في اليوم ده بصراحه. ما علينا. شايفين يا جماعه لونه بجد فظيع جدا، بس عايزه اقول لكم بقى ريحته كانت جامده جدا جدا. تمام. انا هنا كنت بقلي طبعا السمك، مش عارفه ما تصورش معايا. مش عارفه ايه اللي كان حاصل في اليوم ده بصراحه، كان يوم يعني الحمد لله. انا كده كنت بستنى ان انا اقدمه معاه، كنت بجيب السمك وهوريهولكوا دلوقتي. شايفين الكاميرا اصلا كانت الاضاءه عماله تروح وتيجي مش مظبوطه خالص. ده السمك الفيليه يا جماعه، كنت عاملاه برضو معاكم قبل كده، سمك بجد فظيع جدا. ودي السمك المكرونه، شايفين مقرمش جدا فظيع. طبعا اللي عارف السمك المكرونه يعني ما فيهوش كلام. يا رب يكون عجبكم الفيديو، تنسوش اللايك.